الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخلهم جنة الفردوس. اللهم أعزه من عذاب القبر. اللهم أعزه من وحشة القبر. اللهم أعزه من ظلمة القبر. اللهم أعزه من النار. اللهم أعزهم من النار. اللهم أعزهم من النار. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقيه من الخطايا. اللهم نقيه
من الخطايا اللهم نقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وأهلا خيرا من أهلي وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم إن أبي في ذمتك وأمر جارك اللهم إن أبي في ذمتك وأمر جارك فقيه من فتنة القبر ومن النار فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم حاسبه حسابا يسيرا اللهم حاسبه حسابا يسيرا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه فاعف عنه فاعف عنه اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم ثبته بالقول الثابت لا إله إلا الله اللهم ثبته بالقول الثابت